ياك ما تكوني تالفة تعس طوبيس ما ركبتي وداز الطاكسي وما شيرتي. ساعتين وانتي واقفة ياك ما تكوني تالفة داز الطوبيس ما ركبتي وداز الطاكسي ما شيرتي. وهذا شحال، هذا شحال وانا نستني وني قلت اسمع عطونا شي تصفيرة تكون مزيانة نعرف روحنا باقيين وغاديين مزيانين. وملي كنت ندير الدار ولدي كرفدوني وهذا شحال وانا نستني وني قلت ندير الدار ولدي كرفدوني. اسمع عاي شوف اخويا شوف وشوف بيبرد الجوف والناقة اولاد كيسر والناقة ما ترد على الخروف واللي يركب يركب علاش يعاود يكون معلوف همازاتو من الهند خليدة خليدة من الهند كتخلق المضاوة اولاد سلا ومن الهند كتخلق المضاوة وإلا كان شي درية زوينة واخا تديت انا وياك العداوة ويلي. وإلا كان شي درية زوينة تعال ويلي وإلا كان شي درية زوينة واخا تدينا انا وياك العداوة. العالي من عيني بكات بالدموع حتى جفات شوف من حالي مال الدنيا قصات وقلوب الناس شوف كي ولات يا حسرة على الايام كان يبكي الجار على جارو والناس خوت قلوب حنانو الله فهم الدنيا ما حارو. اسمع لكن دار الوقت وما بقى امان شوف غير الخوت شنو دارو باعوا الدم بلا ثمن وكل واحد حدو دارو يا ربي السلامة. كان ايام اسمع كان شحال هادي الى فرحتي صاحبك وخوك يفرحوا ليك واليوم يتسناو كير الى طحتي الكثير في الناس يبغيوها ليك علاش الحسد؟ اسمع نعاودو نعطيوها شي تصفيره هادي بخاطر الشيخ الكبير ديالنا. اسمع كان ايام شحال هادي كان ايام الى فرحتي صاحبك وخوك يفرحوا ليك واليوم يتسناوك غير الى طحتي الكثير في الناس يبغيها فيك. علاش الحسد وعلاش الطمع؟ الخوت تفرقات حتى حد ما محتاج لحد راه في الخير فاش بقات. اسمع الدين ديالنا الدين ديالنا فرض وسنه تقاليد وعادات فرطنا فيه وحرنا وتهنا في المتاهات. الا كان ربي كيشوف فينا كيرحمنا غير على وجه ثلاثه بالذات بهيم ورتاع وشيوخ ركاع وصبيان ما داروا زلات. ساعتين وانتي واقفة تكوني تالفة ساعتين وانتي واقفة تكوني تالفة. جيتي، ردوك زمان كنتي وتأثرت وما جيتي. ويا غادي العنوان جي نوصيك منه، الحق يسلم العنوان يا سكلم. وأهلا بالشريك.